الموديل جا رائع. ها الكشكشه اللي تحت من الصدر. وبالنسبة لل col كيبقى عندكم الاختيار، يمكن لكم ديروه يمكن لكم لا. هانتوما ها les manches، ها الكشكشه، les manches جاو هكا عراض، شفتوا؟ voilà. والعرض راه تقريبا 3 XL، ها هي عريضه. ها les pinces ها هما، راه la taille كبيرة بالنسبة لهاد 2 مترو و 30 سنتيمتر. هانتوما ها الطول الكلي اللي هو هذا. ها les fronces جاو هنايا، القطعة جات فوق من الركبه، شفتوا؟ ها العرض راه تبارك الله جات واسعه. الموديل جا رائع، شفتوا؟ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي في امان الله. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وكنتمنى اللي شاف القناة لاول مرة كنتمنى تشتركوا في القناة وتضغطوا على like وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد نزلته في القناه. مرحبا بكم فيديو جديد ان شاء الله بحول الله. الفيديو ديالنا ديال اليوم تتمة ديال الفيديو السابق، خياطة ديال الفستان اللي كنا فصلنا. بالنسبة لهذا الجزء هذا ديال الصدر، هذا الامام، شفتوا درنا ليه هاد الطريقة هادي باش نصوبوا les pinces اللي كنقول لكم في الجوانب، في هذا الجانب وفي هذا الجانب، les pinces اللي كيكونوا في الجوانب تحت من الابط. ها نتوما الطول اللي قلت لكم من الكتف حتى لهنايا، هذا ارتفاع الصدر، هو هذا ارتفاع الصدر. وكنتنيو هذا الطرف هذا هكا على هذا الشكل، وكنجيو للجانب هنايا كنقيسو 2.5، قلنا 5 سنتيم اللي غتكون في هاد la pince، 2.5 على هاد الشكل، وكنجيبوها على هاد الشكل هذا. كيكون عندنا الفرق بين الثديين هو هذا، فرق بين الثديين، وكنديرو هاد la pince 2 سنتيم وكنسطرو وكنديرو هاد la pince على هاد الشكل. شفتوا؟ هاي راه déjà كنت خدمت معكم هاد الطريقة. هادو دابا les pinces ها هما 2 سنتيم، كنديرو هاد la pince هادي ديال الصدر. دابا هذا الامام غنحطو عليه الخلف، هذا الخلف غنخيطو الكتفين على هاد الشكل، الامام مع الخلف على هاد الشكل، غنخيطو هاد الكتفين على هاد الشكل. من بعد ما خيطنا هاد الكتفين على هاد الشكل، دابا غادي نحطو ال col ديالنا. البنات طريقه ال col اللي كنت خدمت معاكم، هانتوما ها ال col هو هذا، نفس الطريقة اللي كنت خدمت معاكم نفسها ها هي. وكنديروها انا ما درتش la toile collante، درت غير الفيزلين اللي رطب باش ما يجيناش ال col واقف صافي. وتنقلبو على هذا الشكل، هذا ال col شفتوا المنتصف ديالو اللي هو هذا غيجينا في المنتصف ديال الخلف، المنتصف ديال الخلف voilà. على هذه الطريقة كنتراسيو المنتصف ديال الخلف، وكنحطو هاد ال col على هاد الشكل. البنات الفيزلين، هاد الفيزلين هذا كيكون لتحت، وهذا اللي ما فيهش الفيزلين هو اللي كيكون الفوق، وكنحطوه على الخلف وكنثبتو على هاد الدورة ديال الخلف وديال الامام على هاد الشكل، وكنخيطو. هانتوما البنات ها هو المنتصف ديال ال col، المنتصف ديال الخلف وهو هذا، ها هو ثبتناه. وكنا فصلنا واحد la doublure على هاد الشكل تقريبا واحد 4 سنتيمتر هكا في هاد ال V هذا. غادي تخيط ال col على هاد الشكل. و la doublure غتجي بحال هكا باش غتطرق لينا هذا ال col هذا على هذا الشكل، وغنخيطوه من هنايا على بركة الله. ال col نكملو ونثبتوه على هذا الشكل. Voilà. شفتوا الطريقة على هذا الشكل؟ غادي تخيط هاد الدورة هذه كاملة، الدورة كاملة غنخيطوها. هذا هو ال col، شفتوا دورة ال col مع la doublure اللي درنا هنا. دابا غيتطوى على هذا الشكل لداخل هكا، وغتخيط واحد الخياطة هنايا، واحد la surpiqûre باش تثبت لينا هاد الدورة هادي كاملة، ونديرو surjet لهاد البلاصة هادي ديال ال col. شفتوا هانتوما من بعد ما درنا surjet لهاد الدورة هادي فينيناه. دابا غنخدمو هاد الطريقة هادي la surpiqûre هنايا باش يتشد لينا هاد la doublure لداخل بحال هكا. البنات من بعد ما فينينا ال col على هذا الشكل، شفتوا دابا القطعة اللي هنا كاينه في الصدر، دوزنا واحد الخياطة على هذا الشكل باش نديروا الكشكشه هنا في الصدر على هذا الشكل. راه déjà كنت خدمتها معاكم. غنتيريو الخيط وغنديروا كشكشه في الصدر، هذا الجزء العلوي ديال هاد الاطراف، الجانب الاخر ايضا باش دينا الكشكشه في الصدر تحت من الصدر على هذا الشكل. Voilà voilà هانتوما على هذا الشكل. شوف الطريقة راه سهلة، راه déjà كنت خدمتها معاكم. دابا هذا تحت من الصدر غتجي فيه هاد الكشكشه على هاد الشكل هذا. غنخيطو هاد الجهة هادي ديال الامام، وغنديرو الطرف الاخر بحال هذا نفس الطريقة غنخيطوه مع الخلف على بركة الله. هذا الامام ها هو، غنخيطو هاد الجزء على هاد الشكل على بركة الله. من بعد ما خيطنا هاد الكشكشه هادي ديال تحت من الصدر، هادي ديال الامام وديال الخلف، دابا غادي نخيطو les manches مع الامام والخلف، الاكمام على هاد الشكل. هذا الكتف دابا غنلصقو الامام مع الامام والخلف مع الخلف، هاد الدورة هادي ديال التركيز. كنخيطو دابا في les manches، الدورة ديال les manches. هانتوما البنات ها الخياطة هادي اللي تحت من الصدر، وخيطنا ايضا الجزء السفلي طول كلي نفس الطريقة. Voilà دابا بقى لينا غادي نخيطو الاكمام على هاد الطريقة هادي. غنسدو هنا بلاصة المعصم، هنا بلاصة les poignets، وغادي نخيطو هاد الهبطه هادي كاملة. من بعد ما خيطنا هاد الاكمام والهبطه ديال الفستان، دابا غادي نديرو لاستيك لهنا لهاد les poignets هادو على هاد الشكل. ها لاستيك هو هذا، غادي نخيطوه على هاد الشكل تقريبا واحد 20 سنتيمتر، غنخيطوها على هاد الشكل. Voilà، شفتوا؟ هذا هو الكم ديالنا، هذا المنتصف غنخيطو على هذا الشكل. وغنتيريو لاستيك نفس الوقت، كنخيطو وكنتيريو لاستيك على هذا الشكل. من بعد ما خيطناه على الدورة، دابا غنقلبو على هذا الشكل وغادي نخيطو هكا. بهذه الطريقة هذه، نفس الطريقة ديال لاستيك ديال السروال، نفس الطريقة. هانتوما البنات شفتوا طريقه سهلة كيجي رائع. هانتوما البنات شفتوا voilà. دابا بقات لينا تكفيفه لتحت الطول ديال الطول كلي على هذا الشكل. Voilà البنات، هذا هو الموديل. شفتوا ها ال col. بالنسبة لهذا ال V هذا راه كيبقى عندكم الاختيار، تقدروا تطلعوه تحت لهنايا ما يجيش هابط. هانتوما ها les manches voilà، هذه هي la robe. راه بالنسبة للعرض راه جات 3 XL، هانتوما راه عريضة، راه فيها العرض، راه تلبس من L حتى 3 XL، حيت هاد les modèles هادو كيتلبسوا عراض. شفتوها les manches راه فيهم العرض، شفتوا. Voilà البنات، هذا هو الموديل ديالنا، كنتمنى ينال اعجابكم وكنتمنى تستافدوا منه. الى اللقاء، الى فيديو جاي ان شاء الله بحول الله. الى اللقاء.